안녕하세요. ها؟ 안녕하세요. 안녕하세요. يعني مرحبا بالكوريا يا يحيى. تمام. مالك يا زلمة؟ احكي احكي 안녕하세요. 안녕하세요.